ما يتساءلون عما لأسألهم عن أي شيء يتساءلون ذكم سيستفوس كيجي استفهام استعجاب ذكم سيز متعرض تفوس كيجي ذات سوى قيامت کہہ رہی عن النبأ العظيم وہی بچے ہے وہی قال مجاهد لا يرجون حسابا امید ان الذي يعني لا يخافونه عجيب معنى اخرى لا يرجون حسابا خدا معنى شديد مجنة الاسود امام بخاري يقول لا يخافونه حسابا يريدنا یہ بعید معنی اخرى ذکر يريدي كروز نبني ذكر يريدي شديد بعث منكر وفتشا لا يملكون منه الله تعالى بدين قادر نجيب خبره لا يكلمونه الا ان يأذن لهم هذا يجب الوقت خبر كيف وقال ما بعد وهذا الذي يدرى كون كعزوان كتاب جزاء كافينا عباري ما أحسبني एक कपानी पूरे रखा हिसाब पूरा शेय वर्का होगा जो मरण अपवाद डरे डरे हाँ नस्मतें अवलयन अगर वस्तनें हाँ آية الكبرى سجد موسى عليه السلام لله ورسول الأصواب ويده ويقال الناخر والناخر يوشي لك الطامع والطامع باطل وباطل وقال بعضهم الناخر زرار بكي والناخر العزم المجوز ضرب فرقه ناخر زرار بكي أو ناخر أغتوي كي دن دري بكي خواتيريكي شبيلي وي العزم المجوز اللي تمر فيه فيتنقر مواسي والطامة تقدم على كل شيء هر چیز باندې بغالبي هر شی په پټي خطر شي وقال محمد الحافره څنګه دی لکه الى الحياه يا موافق جند بين بدل وقال غير جاء عباس عيانا مرضاها مقام مرضاها ثبته او ستان ته چې څنګه د کیسه ورسې کی مرضا لنګر انداز کې دوته یا هما تاسو ته غټ غټ ځخاني پړي وي یو خبر واقول او دغه کی ورلې دا دریا کو چپی وي مذا قضيه ولا رجع ها هذه غرغر مكان شفي ويدا غرغر مكان دي کی کیسه فټینګې دي نو دي لنګرونه ورته یو خبر واغ غټ غټ پړي راته وي د سیخانو هغه ورغړی یو ورغړی کیسه نه چلاته او اوس واغ راته حق شي وي اوس ونی په دریاب کې د لاندې نه سیخان خاص کړي سمندر دا دریاب دا چې کوم دې کیسه وي دا دې یو نه یو نه هولې نه مدي کلام د نبی په کنکریټ سیخان خاص کړي هغه برغه سیخان او باغې کې سری سری کوکنه باندې سيزونه هغه کړي هغه په هوا مولا نه دي کنه هوا نه کوي چې دې څنګه کیستراشي ناپړي ال تلاش نه غي پورو کړي بل کی پوند ورکه بل کی ورکه مولا ورپسې شه مبارك الطرق والإعراض وأن جاءه الأعمى فرشتي معنا کوي دا مالک الله او فرشتي مته کوي موږ هغه د نفر لپاره لا يمسها نمسكي ديلرا حكاية دي مگر فرشتي موږ لا يمسه تمانا مسجد نکی نهرا شبته المدبرات امن جعل الملائكه والروح مطهره انك لا يقع عليها التطهير والتطهير لمن حملها ايضا جتو كيوله غفار دا اكدا ملابسات توجنا شو شبته اصلاح تمويل اصلاح لقال فرشتي رجي ها لما قام لا ترجو هذا كل شيء ما أمرهم كرام الكاتبين
او چې دا وګه ختم شي او قطره من پاتې نشي ها بل معنا کې ډک وي ورته ځاد یا وګه بالکل ختم یا په ډک شي تیزابونه بشي ډک بشي ته ابدا باز وای لا بعد فصل البحر واحدا فوق وضرب ويوشي ها واپس کېدل ها لکه څنګه پټيږي کوسه واپس خپل جاري ته پټ شي ها دوا سره بخیل ته وای ها او یو بل سره به یو ځای شي دا رنګ په جهنم کې به دوستان یو بل سره یو ځای شي زه وې ته بتفصيل سرنده إلى تحليجات عد لك وأراد معتدل الخلق ومن خطف يعني فأي سورة شاء فكم سورة في خوخي إما حسن وإما قبيح وطويل أو قصير الله تتنى خوش أخذ الشكل ولا والجهام ثبت الخطايا رانا ما نصر الأغزان دا قناهون كلا نبغان على خصوبة وجوزية المتصف لا يوفي وزن نفورة كيها وفيه قال حدثنا إبراهيم وفيه قال حدثنا ما قال حدثنا ما عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يوم يقوم الناس برسول الله حتى يأتي عنه بلا شهيد أعتقد الغني إذا سمع الشمس وعن جانب كتاب والشمال يأخذ كتاب وراء ذلك وتقدم من دابته جمع ما وثق ما جمع من دابة شابه أو وفق وفي قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا يحيى عن عبان بن الاسود قال تنبأ ابن عيينة قال تنبأ عائشة رضي الله عنها وعنها قال النبي صلى الله عليه وسلم وفي قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا محمد بن زيد عن ابي بكر عن حديث ابي هريرة عن عائشة رضي الله عنها وعنها عن النبي صلى الله عليه وسلم وفي قال حدثنا موسى بن علي عن ابي بكر عن ابي عن زهير عن ابي هريرة عن عائشة رضي الله عنها قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس احد في هذه الايه قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قربان کا شبته كان يمكن أن تبقى غرض ها ذات صحاب ها صحاب ترجع أولي ويسترجع بالمطر ذات الصدع خاوند د شدیدل او تتصدع فيږي په نبات بوتي دی روزي ها كفرهم به بنبي السلام ما شمان نولد الوليد ما شمان دينك ولا كان أغيب هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم قد جاء فما جاء حتى قرأت إلى آخرين بما سبح اسم ربك الأعلى في سور المسلمين برا إلى ما بآيات كلها وقال كريم استدي جلابنا مرتب بلغ إناها وحان شربها حميم آن بلغ إناه جكلت فيك وبواته أو فوق جورشي أو بقبل روباتي أصل بفكري زري أغا جمال کوټا دا یو بوټي دی جهنميانو له خدای ورته نباتون یو قوي شي بريس جمال کوټي دستونه لدي خيطه باندې تر خلق الله دې دوساتي اهل اجابه تضريح ويا ذلك اوتشي وصم الزهر دي مسيطر مسلط ما هو على المسيطر او بصوات سره من فصيل تر قال ايابهم امام عمر فجر قال الوتر الله دي ايران ذات العماد قديم عاديات عماد اصل عمود استنو نبي کوټي جوړولې یا استنو پشان مضبوطي لا يقيم خيمه ولو عمود اروح بس تنو ولو درېدل بودان نبي خيمه جوړولې صوت عذاب نوع عذاب الذي نعذب به اكل لمن تمام قول الصف لك حجه سلام غالي وجما كثير قال مجاهد كل شيء خلقه فهو شفع السماء شفع والوقت بالمرغريشتا غاندي سما اسماننا يا مقابل کې زمکه داغه ته نسبت کې نشف اشوا او وتر الله تبارك وتعالى عليه مرغريشتا قال غير مجاهد صوت عذاب كلمه تقول رب كل نوع من عذاب تدخل فيه الصوت شابك فكيري
او بعض علماء النوع هذا بخي بالمسواك الله ده تفتاك إليه المسير تحادون تحافظون تحدون تيزيك تيدول تأمرون بإطعامه لا تحادون على طعام المسكين المطمئن المصدق بالصواب اطمئنان صواب مني قال الحسن يا أيها النفس إذا أراد الله قبضها اطمئنت النفس ألا تطمئن فيه أو الذي النفس مطمئن أو تراضي بيوم الله فرضي عن الله ورضي الله عنها فأمر بقبض الله لدخل المنكر قال خلق الإسلام الجنة وجعل منهم من عباده الصالحين وقال غيره مخير بنا حسن غالبا جابوا الصخر بالواد نقبوا سوري فقاموا في الوسط من جيب القميص قطع له جيبه في ثلاثة الشقة باشي جريوان يجوب الفلا يقطعها نقطنا مراد عنك شلية سفرنا نقوم تعبير في فقط عيد المجلس لمنته أجمع أتيت على آخره أكل اللمن تمام قلل شكري تمام لا أقسم وقال مجاهد في هذا البلد مراتنا مكلا ليس عليك ما على الناس فيه من الاسم فنور الزمك في كما قلنا ليأخذ التكبك ووالد آدم وما ولد بشي لبدا كثير لتجي نجدين خير وشر مذهبا لكي متربع فزمك كيش كمشي وقردي لتكالي مرشد المكين الآن فلقها من عقبة داخل بنشي عقبيتا تفسريت للدنيا كسوما فسر العقبة ويجي بيت وما سموا ذلك من عقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة ذكر ولنا كي فلقتها جيلا غندر الشيك وغندر فيجري عقبيتا داخل شي ذكروا بجنا وشمس وضحاها شبا بسم الله الرحمن الرحيم عقباها أي عقبة أحد أدار الرسالة في نمو إذن بعث أشقاها يوم سبيرل سالي ولا فاترة جنو عزيز دلوي غلبي حاول دو مقاوكي عارم في جنة متكبر منيع بخيل فقبل قوم لك أبو زرعا بشان وذكر أن التوضع وكان دخلوا ذكرك يعمل أحدكم عمل استفام وقال آيات وهي أخطات وخذا فيجد امرأته قصي خذي تنوري خذا جلد العبد فشان ده وهلو دمري وخذا بدأتنا ما هي لك مري بردات وصل مش كوي فلعله يزاجع من آخر يومه ممكن نجد زوج وصل المضاجعات في آخر الوقت في آخر وقت المضاجعات كإنسان ولي واحد يبدأ الفرخان تقول السنجني وليلا ثم وعدهم في ضحكهم من الزرقة في الفور مخان به لما يضحك واحدكم مما يفعل تقبل هذا كما دماغك كان بل ممكن ولي فرخان به يبدي وقال القرآن حدثنا عائشة عن عبد الله بن عمر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أعوذ بالله ما كذا وليس بسم الله الرحمن الرحيم حسنا بالخلق نيك عمل مراد نزلت في جنته وقال وجهت ترى قليل ما تتلذذ واحد جبته وقرأ عبيد المميز تتلذذ كيف في حدث شبه وقال تعالى تجلى به قال بعضنا قوي بن عمر عن الجزاء عن البيان وقال الحمد لله من آيات الله الذي له ما شاء الله وقال ابن مريم وهنا عمل بين عمر واشار اليه والذكر والانثى مشهور قراءته وما خلق ذكر لكن دام في قراءه تمام قال عاد سمعنا من كيس ان عمر قال هل الشام انكار في يغيب والذكر نساء انا امام عبد الله بن مسعود من ذي البيت انه يدري ولا قراءه اليوم وهذا يقول عليه على قول ومن العلم أخبرنا عن العلم عليه عن الحوالي العلم على رسول الله شام في يوم بكم يقرأ على مثل قراءة عبد الله بن مسعود وكلنا بكم يحفظ علقمة شاروكا بكيف سميته هو الذي ذا الشام قال علقمة والذكر والأنثى يشهدوا أهل الشام في جوان شيء إني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ هكذا انضقته وهؤلاء ذا شامين ما نرى ذلك ذات يرجو ما خلق الذكر والأنثى والله لا أتابعه ماذا رسول الله بارك دخلوا آخرة عبد الله بن مسعود مشابه
أنا صار في جزاء سلام من هذا أول يوم من ذلك قال النبي من عند الله من النار أو الجنة قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم على شباب حديث الدين وكل ما ممكن من حديث الشريعة مناسب مخالف نوع وأما ما كان وكان هذا ما يعني هذا وكان على نوع ثاني وكان في الحال على علي رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم فقال عن ابن عبد الله وقال كل ما هو من الجد ما هو من هذا يا رسول الله فلا تقل قال لا يا رسول الله وقال من حضر وقال من يدل الى الحديث بعد قوله وكتب الحديث الذي قال حدثنا اصحاب الرجال عن جلال عن سنه قال وليس عن الرحمن الجميع عن النبي صلى الله عليه وسلم قال في هذا في بشير عن النبي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف هذا قد كل كده شاب سنه هذا حول معروف فكتب عليه كتب النبي صلى الله عليه وسلم عن الوراء من مناسك كل من كل مكان مجال وقال والى قد لمن شدد خليلا فقال له يا رسول الله صلى الله عليه وسلم انا اقول انت وانا ومن كان من ذلك تقريبا كده حديث باربع تفسير شبه وكان يعني شقائق في كل عام يعني شقائق فقال اما عن ذلك في يسالون يا الاسلام وما عن شقائق يسالون يا الشقائق فما امر هذا وقال الاسلام كيف يسال للوجه ويقال حدث هذا وعلى شغل الكلام شخصا وليس يحرم على الاحتمال الذي عليه الذي وضعه كان النبي صلى الله عليه وسلم في جنازته فحدث فلا يقول من هذا فقال حكم من عند الى وقبله ومقبل من الاسناد ومقام من الجنه قال يا رسول الله فلا تدري عن كان وضعها فحول يعمل فكون يسر من اما من كان يعني تعالى يسر يعني تعالى وما من كان يعني شقاء يسر يعني شقاء فقال اما وصدق الحسنى سورة والحمد لله وقال وعلى مجاهد وليس مجاهد سواء وقال خير هذا وفتن عيان على عيان فلما وقع عيال اكثر غريبين وفي حدثنا ابو بكر قال حدثنا ابو بكر عن ابو بكر رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما في وقت ريح بفان ده وجاء من قال محمد بن الله اكبر ثم سبيرا خزوا پیغمبر مبارک توحید امید درم چې شیطان په سپری خو لم أنا قريبك من ليلتين والثلاثة ذكر في مدينة القراءة ونريد فأنزل الله والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما خلاك ما خلاك ما أبغضك شابه خلاك ما هذا كلام وما قال يجب لتشريع التحديد بمعنى واحد ما تكتبه وقال ابن عباس ما تكتبه عبد وجيء على هذا الموضوع وشاف على هذا الموضوع وعلى شغل الإسلام والإسلام يا رسول الله ما وصل صحيح من أسرع هذا ما وصل ربه وعلا سورة الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم على مجاهد لك الجاهلين عن مدحت مع عوض يسر قال المعيشة إما عباد العوض يسر معك يقول حتى رسول لا إله إلا المسلمين وإياك العوض بالإسرائيل وقال مجاهد المعنى في حال سياراتك وليس لكن ذكراني قالت امرأة يا رسول ما أرى صاحبك إلا أبطأك تخدي جواب يا مرغري مديران نجي غشبه او قبل اخذ چې واغ سپیرا نوم لري مالي او د دشمن او شیطان ته چې بده ولا يغلب عسر يسر عسر هم دوی يسرين هم پکې دوی تعویل دي کنه ان کړه معاص ثانيا نکرا ثاني غیر اولای او چې معرفه معاص ثانيا معرفه ثاني عین اولای ان مع العسر يسر العسر معرفه معاص يوشو او ان يسرا نكره معاد نذشو اذا سند لك نور ما تكتب اذا اشتدت بك البلوى ففكر في الم نشرح فان اليسر ان العسر بين يسرين اذا فكرته فافرح بسم الله الرحمن الرحيم على يسر الناس او دي ذات ما بعض علماء وجنا جبل سين وجبل زيتون ذات وغرون ذات مراتها يقال فما يفتح فما الذي يفتح عن الناس لجامعة العماني جزاء الله تعالى بك كان المال فتقدير قادر فتقدير قادر ندي فتواب العقاب فدي وي هم ثواب العقاب لبيك وفي كلام هذا من حال كلام الله تعالى عن عبد الله صلى الله عليه وسلم عشان هذا الذي والرجل تذكر بسم الله الرحمن الرحيم خلق من عمل عن يحيى جابر عن حسن أوصف في مسجد في الإمام أخذ عبد الله تكمل في مصحف أول الإمام أول مصحف كده وديكا شابه لا أكثر مصحف لأن نجوه كلها
دا اغنى علاوه كلا حضرت ابو بكر الصديق او حضرت عثمان عبد الله بن مسعود دا خپل جوړ کړ دي ولومبي په کې دا وکړه دا کله ولومبي منازل دي تاسو کوی دا بعض سلف او اقوال جنور ما تفصیل درته ویلې رسول الله مبارک دی رب ته خپل اشاره کړی دا ها وجعل يتبين هذا وما أوزعنا به وعشرة والزراعة زمانیت ذکا ورکول کی فرشتے رجعا مرجع مصدر میرے لنسبعن لنأخذان من بوني شو لنسبعن فنون سرا وهي خفيفة صفعت بيده أخذته وكتبه كنكا تنوين خوفا فعل داخل لنسبعن تنوين في داخل دي ليكون من الصابرين يكون كم تنوين داخل دي ودي بدا تنوين ندخا دانون تاكيري خفيفة دي ويجي بخبر نون تاكيري خفيفة دي تنوين ندي صرف صورت تنوين سر لكلي شوه دي صورت تنوين سر لكلي شوه دي نون تاكيري خفيفة دي شابه دي لکه مونږ حمزه تالیف وایو حمزه ته مونږ وایو الف وایو حالانکه دا خو حمزه ده مونږ وایو الف حمزه نه دا خو الف دی الف زبر ا نو الف په نه دی وایي حمزه زبر ا پکارو شکل دا الف دی څنګه دا صورت ته تنوین دی نو مونږ ته کې خفيفه دي ها او دې سره هغه باندې موږ بیا راځو د دې څخه په اړه چې هغه هغه وایي چې د دې لپاره د مبادله هغه د موضوع په اړه چې د دې لپاره خبره وزارت تنویته هذا من عبد الله عن الذين كلامه بشهادة عبد الله بن عمر وعائشة رضي الله عنها وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال فهو موجود رسول الله صلى الله عليه وسلم والإمام كان يقول إن جاء من سفارة الجوف من معروف إن أعرف أن يأمر بهذه الآية في هذا الذي وعلى الصحابة رجال وعلى على الآيات على أهل وتزوج لنا أن يأكل أن يزوجوا بإذن حتى بأبوها وهو بما حلال فجاءه الملك وقال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الذين قبلني حتى لم يجاهدوا سبحان الذي قال إكرام كل ما هذا قال الذين قبلني حتى لم يجاهدوا وعلى قال الكتاب حتى لم يجاهدوا سبحان الذي قال الذين قبلني فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلم ما قال انا اجل وقال الجلوس جليل فتمرون حتى الحرام وروى قال الحديث اي حديث ما يشهد على اسف ما لا لا ويريد ما قال ابشر فوالله لا اله الا الله قال قال ان تكذب وحي ربكم حديث من الثلاثه المعلومه وقت الزين وبين الاولين من تلقت به الحديث حتى أتت فيه وقال من نوفي وهو سبحانه عن حديث العقيدة فيها وكان أيضا نبات الجاهلين ما يكون كتابا على فيها ويكون التنجيل ما شاء الله يكون وكان شيئا من رزقا عافية قال محمود يوم عبد الدين محمود بن علي قال الله من حكيمها هذا كذا قال النبي صلى الله عليه وسلم فقال الله هذا الموجود الذي من على مثل الذين هدوا او ليس من يكون يوم حج ذكر هذا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم جمله ذكر قياده نذا قال تعالى يتبين بما تبين الاولى وفيه يوم حج ان تبلغ معذره وان يشهد الله رسوله وان الله ما تبين عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال من شهاده اقبلني او قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ويحدث عن فترة الوالي فقال في حديث بين عالمه سمعت صوتا من السماء فرفعت رأسي بيد الملك الذي جاءني بحراء جالس على كرسي من السماء والأرض ففريق منهم فرجعت فقلت زملوني فدثروه فأنزل الله تبارك وتعالى يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر ثيابك فطهر والرجل فاهجر قال أبو سلمة وهي الأوثان التي كان أهل الجاهلية يعبدون قال ثم تتابع الوحي باب قوله تبارك وتعالى خلق الإنسان من علق وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليس عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنه أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم الرؤيا الصالحة وجاءه الملك فقال اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الآية باب قوله تبارك وتعالى اقرأ وربك الأكرم الآية وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عبد الله قال أخبرنا معمر عن الزهري قال وحدثنا ليس عن عقيل قال حدثني محمد بن شهاب قال أخبرني عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنه أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو صادق حتى جاءه الملك فقال اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الآية باب قوله تبارك وتعالى الذي علم بالقلم وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا ليس عن عقيل عن ابن شهاب قال سمعت عروة قال عائشة رضي الله تعالى عنها وعنه فرجع النبي صلى الله عليه وسلم إلى خديجة فقال زملوني فذكر الحديث وإلى مراسيل عائشة باب قوله تبارك وتعالى كلا لئن لم ينتهي لنسفعا بالناصية
ناسية كاذبة خاطئة الآية. وبه قال حدثنا يحيى قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن عبد الكريم الجزري عن كما عن ابن عباس رضي الله عنهما وعن كامر المصلي قال ابو جهل تكاغ وكيل ابن عباس قال لئن رأيت محمدا صلى الله عليه وسلم يصلي عند الكعبة فكيدم على عنقه عياذا بالله. فبلغ النبي صلى الله عليه وسلم فقال له فعله لاحظته الملائكة نفع تندين بني ولي. تابعه عمرو بن خالد عن عبيد الله عن عبد الكريم عبد الرزاق إنا أنزلناه في ليلة القدر بسم الله الرحمن الرحيم. ويقال المطلع طلوع طوي مصدر من شو مطلع ظرف مكان من الموضع الذي يطلع منه. إنا أنزلناه لا هي ذمير كناية القرآن لا أنزلناه مخرج الجمع ولا صيغة جمع رولا ولكن منزله الله ده وعربت تؤكد فعل الواحد وتجعله بلفظ الأمر تأكيدا ذكر منغو في أثبت وفرشي يا ده فرشتور من نفكار أخلي كنا ذكر صيغة جمع تفخيما تنره جمع رولا تفخيما كذبت قوم نوح مرسلين حرام کے صرف دخل پیغمبر تقریبے کرو. سورۃ لم یکن کیا بجے بسم اللہ الرحمن الرحیم وتقبل لنا ايها الاعمال التي حدثت الى الوحي وفي اضافه مؤنث دين المله القيمه مله مقدر شبه الله اكبر ما شاء الله شابتي لما دنيا تسري وفبكى فرحا بيجرنا مشالينا الله عمر ده ابي بن قبل ده چې الله پیغمبر سوي چې ته ابي تغوایا بيجي قرآن والتوراة شابتي الله سبحانه وتعالى جلال أفغان نفسي بجالين نقول دي بني رب العالمين زمان ذكر الله أكبر ذکر پر خوشاله او من خبر سره الله نو توفیق دي ها يوم هذا شابتي يا رجل ولو طلب يوم باختك وما أصابت جديد حاصل تلوية سلسلة بطارق بالمزيكي يطلب الشبه ذكي ها وكردش من دي والا توفوني وانا بلا تذكير هذا التقيق بيها صوابير دي ها وردين ما استدلال كريو باتونو کی زکات شتا في رقابها ظهور بنده استعارة تنوكي رقابها زکات والكنا وحروف سنن نازل مگر لا آیت فاظ منفرد دی بخبل مانا کی دا خیر کی او جامع دی طول انواع دا خیر دا یعمل مثال ذرت خیر یرا جب سے جزاء dalam Quran jika jinjoi ayat dan baca ini kita lihat al-ayat waya. Di pura zarwat ini sta. Bukan ini akhirnya al-ayat wa tarawaya. Sekarang di hadis kim ini akhirnya al-hadis wa tarawaya. Di pura dia zarwat ini sta. Dan mereka jami' mani. Siapa sih ha? Dan orang juga tahu pasal Nabi nak purta kepada ghubar pada sunu di Mandewi. Puna ghubar purta ki al-hubb al-khair min ajli lam ajli syura. Muslim muyyid ki juda shi ha. Pertanyaan war-war gawqa'ul jarat gadwal mudakhan يركب بعضها بعض يوم اللي فاتكيجي لأن خلق بيجيله بعض من بعض الكلام فشان ده ألوانه ده ولا أو بل كسوف المنفوش شابه ده من بلاد والدي الهاكم تاسو له غافل کړي ګمرا معنا نه ده غافل کړي ها بسم الله الرحمن الرحيم تاسو اقوال کدي خلق ته نه ګوري دین نه غافل دي ما دې کې بکری دي ها والعصر بسم الله الرحمن الرحيم احسن دي ويقول لنا بسم الله الرحمن الرحيم الدهر کوم ځای کې دي
والعصر والعصر والغرق والزمن ولنوي اذا ما دي په زمانہ قصدني د زمانه خو بل نمونه دي دغه اشاره دي ترې چې د دې ټول زمانه مقدار داسې فرض کله کده ما ذکر دا وخت لږ شي دي اثر لګي کنه ټول اوقاتو کې اثر لګ دي اشاره تقلید تر چې قبل څه پیدا کاوه هغه معمولی شی دی ها الحمد لله بسم الله الرحمن الرحيم كل تعالى بسم الله الرحمن الرحيم مجال ابراهيم متابعه يوم الفتح بردقسي وجمع ها قطعان وتموایو من سنگ وجل دي وګاف نو حساب وکړه څنګه کاني ته ویل خاطه ته دا خاطه کانه قطعان څه کنه دینا اولان د کار راځي قطعان وی خاطه دا دې تیری دا دې سوکي وی سوکي اده خطرناک وی شابه دې بسم الله الرحمن الرحيم علي الله وتعالى په لکه خوخه کړي وا نو سخت په نه وجمي کې به یو وطن ته سفر کاو دی غما امنو وړي کې بل وطن ته به غما الله دا انعام کوي امنهم من كل عدوهم في حدث حرام دا وجنه موجا غنه کوم ما نعرفه په قريش شابه دې بسم الله الرحمن الرحيم يدعو اليتيم دي كور في حقنا ورثي ومن دعاءك يدعون يدفعون سارون لاهون معون معروف توي كله أرنيكينا كي وقال بعض المعون الماتوي يكرمي أعلاها الزكاة المفروض أدناها عارية المتاع كان السؤال سامان تيوغوالي فكور في شاري لك بلتي لك نيور كي إذا أعطينا تسوى بسم الله الرحمن الرحيم وقال الله من شاء عظيم عظيم أحدنا لو أحدنا لله أحدنا قال الله أنت الذي لو لنا وأحدنا وجدتني في النبي صلى الله عليه وسلم السماء أحد الله أن النظرات إمام فقار المقبيد ما الغدر وداده فإما هذا يدل على هذا الصور وإذا أنا أقول في النبي تعيين هذا ما بين الجنات كذي محشر كذي هذا يقول عائشة رضي الله عنها وقال هذا عن قوله تعالى عبدنا أن تصدق على الناس وهم يسيرون صلى الله عليه وسلم أو حديث يوم حديث عليه من جميع كثرت إشارة في شبه يقول نهرم الذي في الجنة من الخير الذي أتاه الجنة تلك محشر كذا عند آخر خير الذي محشر كي ولا ورثي جبا بسم الله الرحمن الرحيم قال ممكن أن تخرج ويتين الإسلام ولا يمكن أن يجي ولي ذلك آيات بنون سره دي ټول ځای کې تعبدون ما تعبدون نو حتى حذف شو كثرة الله كما قال الله تعالى فهو يهدين ديني دي كنا يسقيني دي نو بنون سره وي لا اعبد ما تعبدون الان استقم وانا جواب لكم فيما بقي من عمري تنفقي كوي ها ولا معبود ما اعبد وهم الذين قالوا انك بما معبود اليك لا تدعوا وقل انا اعبد اذا جاء الله بسم الله والمنظر عبادت کو تاسو لسوځي کې ها نور ما في كفر ذاتي كنزل بك ولا پیغمبر ته ټول پیغمبر ته نه کوي قرآن من انزله خدای ولكن الذين كفروا څنګه دي وتا تک ما یقطع تا ته دروغ جن وي ولكن الذين كفروا بآيات ربهم يجحدون زور پسې ځه أنا أعلم أن الإسلام مثلا عائشة رضي الله عنها وعنها قال النبي صلى الله عليه وسلم أن الرسول إذا جاء الله والأمر إلا يقول فيها سبحانه او دا به څه کې وي په سجدا او په جلسه اداره کې اپ یو ګروپ کې ها اللهم اغفر لي على حدنا وصاوب بشيخ محمد جل وعلا ما عن الإسلام وسيدنا عائشة رضي الله عنها وعنها كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في كل دعاء يتأول القرآن هذا القرآن في سورة عمل كاو جاب دي وعند الناس كما دين قال إذا حدثنا عبد الله بن شيخ حدثنا عبد الرحمن عن سفيان عن أبي بن ثابت عن سعيد بن جبير عن عباس رضي الله عنه صحابه د مدائن او د قصور فتح مراد له قالونو باذن عباس تسوي اجل هي اجل رسول الله مثلا يا مثلا ضرب محمد نوعيت له نفسه دخل النفس دمر خبر وتوصل شو بلا اعلم منه الا ما تعلم شبدي واستغفره انه كان غفارا نوي واستغفره ترك مناسب غفار نه دا جيبه بلاغت ته واستغفره تبخنا وانا نو تواب رجوع بالرحمت توي زب بخنن کوم مزید رحمت هم لګا
Siapa sih? Maka Umar bin Khattab ibadah karena baru berarti nabi mengatakan betul subhanallah wa bihamdihi wa qala innahum mimman alikum. Padahal yang baru tahu dia mana udah aja dari orang kalau ada di bawah lain ada banyak sebenarnya maka orang mungkin akan berlalu dan berlalu jadi kalau punya amanah. Padahal orang mana punya kamar di ada dan punya kamar dan punya kamar maka punya Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ay bajaran terlalu mengenal kalau baca kepada dengan dalam dosa terutama Allah maka Allah Maha Mengampuni ampun. Kalau tidak ada bismillahirrahmanirrahim. Salam mudah dan terima kasih. Oh halakat ha. Halakat res maris kau ha. Ada Allah Allah Oh biar khas beldana wira wa ha. Awaz ha. يعني الذي جبلنا يلقر راجدة والنسيق اوكي قالوا ما جربنا عادة كذبا بالكل منهم فقال فإن ذل لكم من يدعو ملكا أبو الهبي طبعا لك ما جمعنا إلا بهذا قاسد فنزلت أو غزاري مكفر رسول الله مبارك وفي غزاري خبيث فريد ونسبت يا ربي لابي متفق تبع دا بس دا الله خيرك هذا وقونا دا وذا خيره وهكذا قالها الأمش يومئذ شابتي وقد تبع وإذا أحد الأمر السلام فأحد الله عز وجل عمل دولة عن حيث الدين عن العواد الذي وقعنا وعن النبي صلى الله عليه وسلم حيث تعالى لدى المعود ولو ميدانه أنا أعلم سبب ومسجد وعندهم تسجدون قال عقل أن الذي لم يدري على الشيء قال وأهل من هذا لو تمنى عبد الله تمنى إلى الآخرة ناداه إليه على الله تعالى في فعل مرض حسن على عبد الله عليه حتى أحد من أرض عن عمر بن مرة عن غير الدين عن الله من الجلال عنه قال أبو أن تمنى عن هذا جمعنا فمدرسة إلى أكيدها ولا كان قوي وأقول من هذا الحدث وقال جل Sudah mana tu gede ya apa syakre. Apa tiga kia sauda. O gede dan tak boleh talikan. Apa di dalam ati syata o boleh. Peristiwa kau ramai tak lewat. Gede syata dah tidak diswa. O dia mana mana tu. عمالة الحسب فلاني شغلي بارك عليها تمشي بالنميمة في جيرها حبل من مسد الذين مراد مسد حبل رسيد مسد ليف تكجور رسينا لا جهنم ولا جهنم كبير يقال من مسد ليف مقل تكجور بانو أغا وهي السلسلة التي في النار مراد لن تغيبت لك إذا پیغمبر نام یو بار د خشاک چې دا سبب مبزیه د نار دی الته په زنجیر بدلوي ها احد موای لا ينور احد واذا كتول في الصمد يلد ولم يولد ها فإن الله تعالى عليه من عدد وما شتمه فيها فقوله صلى الله عليه وسلم في الصواب المسجد ولم يكن يكون أحد بعد قول الله صلى الله عليه وسلم شرع الصمد وقال الله الصمد السيد الذي انتهى تفسيرت كرسي دري داغنا لوی بلزاتني او من لا معنا کو خلق وت محتاج دي ها او دي كته محتاج نه دي ها ويحرقه على رفيع وارتفاع واحدا والعيد الذي قال بسم الله الرحمن الرحيم جعل الآخرة الذي نرى الله هو الشمس قال هو أبين من فرق الصبح هو أبين من فرق الصبح هو أبين من فلق الصبح وضاحت سوي بيجي سنجد لك سنجد رب الفلق وضاحت واضح أو غسق دقوالي سوي عربي غسقت العين إذا امتلعت من الدموع أو وقوف داخل دوتاوي عربي وقبت الديكا كما بقى داني بس داخل لكن سيارة فبود بس داخل لذا دخل في كل شيء وألزمها سيارة فبود بس داخل شيء إيه ابن مسعود بوي دا دعاء سورة القرآن ندي وإذا حديث وحي جلينا ده وحي قصيدة هذا يو قول داخل نو قبل قول بجماهير سره مرګره هغه دا اعوذ دا بدعائيه کلمات دی وای دا د قران حصہ نه ده هغه یو قول داخل نو ابي ابن كعب نه تاسو نو د معوذتين معوذ
أعوذ لي فقال سألت رسول الله فقال قيل لي ما تأوي شو فقلت هو فنحن نقول كما قال رسول الله قيل نسمع لي في واحد جديد شابته قل قيل لي ما يعني قل واحد جديد شو والسؤال إذا ولد خنسر الشيطان تنقل فيه فإذا ذكر الله نزقبا تقيدا فإذا لم يذكر الله ثبت على قلبه نوصوان أرض شابته جبت الناس دي براعة استثام تدى خنسة كده خنس پټېدو ته وایي الجوار كلنا في الخنس مګر چې څه پټه شي په ځای لکه دا چې مرشي او چې پټ شي دارون مسعود يقول قضاء وقضاء إلى قضاء القرآن والجديد الخفيف فقال أبي سألت رسول الله فقال ابتداء الوردات شيء الساد دعاء أو القرآن كذا فقال علم أفر مجيد ما تقول قال لي ما تعلم قيل لي قل الله وي القرآن كشف فقل فنحن نقول كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله تعالى على خير محمد وعلى بما رام ظفرت الخصوص الله شفاء الله مدفع توانفات بريات الأطلاق إلى الذين ذاكر خير وبركاته الشرور والهموم وأحضان المحفوظ طالبان الله عالمان فاضلان مدرسين مفسرين محدثين حافظوك الله قوت بيرا أعمال قبول كي على ربي رسا حفاظة كي فقولون بلا حبيال حفاظة وكذلك ترزمين في زمون مدرسوسا الله تعالى عليه بركاته وعلى جهاد ما يوم مرجر يو دوست اللي تنجيل سكال لنا سربوزما تو جسد دعاء كي أغلق على دير خينستان المسردي رجال محبت ودير المينة لرجي دركان كافي كل كاري توصل بك الله ولا الخير ولا البركة ولا الله ولا الشرف والعزة ولا الاستثمار فاطمة صلى الله عليه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. بس कई भी जुमात कैसे करते हैं और तो بعض علماء سعيدا طيبا بعض علماء وجب ليس مم جائز لا بعض فقهاء مذاهب ما جائز